Hi شباب، كيفكم؟ كيفكم متابعين؟ اليوم راح نحاول مقطع جديد. اليوم بدي احاول اكسر رقم قياسي للمعكرونة. المعكرونة طبعا بدنا نجيب، اول شي بدنا نجرب بحبة واحدة. Okay، حبة واحدة ما سوت شي، راح نزودهم لل10. وهسه زودناهم لل10 وخلنا نشوف راح اقدر اكسرهم. Yep، كسرتهم بسهولة. وراح نزودهم لسه، هالمرة راح نزودهم لل100. و yep يا اخوان، هسه زودناهم لل100 حبة وراح اشوف اذا بقدر اكسر 100 حبة معكرونة. اوه، صعبة. راح نزودهم لل150. و yep، هسه يا اخوان زودناهم لل150، خلنا نشوف راح اقدر اكسرهم ولا لا. عم تصعب شوي شوي. اوف، قوية. نجرب مرة ثانية. بصعوبة انكسرت. اذا بتريد تحديات او ارقام قياسية كتبوا تحت بالتعليقات. وكان معكم اخوكم عمر، مع السلامة.